مازال منها الحكايه. انا راني قابل باش ناخذها حنين. زعما شنو اللي يخليه يبدل رايه؟ ما نعرفش. المهم ربي ينور له بصيرته وجابه للصواب. بابا كبش باش ناخذك خاطرك بنت اصل من تينتنا، وبنت لسر تحب كل راجل اللي باش تاخذه، ولا انا غلط؟ اخوك ماكش خايف من الرياكسيون نتاعو؟ حتى لتو مخبين عليه الناس الكل. كيما انا وانت تفهمنا الوضعيه، هو زاد تا يتفهم. الصبية تتحط على ذمة راجل، مش على ذمة زوز رجال وخوات من الفوق. اعمل راي وقول لي على ذمة شكون؟ شنو هي حكايه حنين وطلال؟ قلت لي توني با كورون ولا شنو؟ في بالكش اللي خوك عطاني كنت بيه وخطب حنين؟ اي انا اخوك ولينا مخطوبين. معناتها كنتوا مع بعضكم وقت اللي انا في تونس؟ الناس من يسمع بيا انا وطلال هبل. يا اخي قررنا باش نكتبوا صداق، وعنده صاحبه باش يركح لي الفيزا وباش نطلع معاه لفرنسا. بالي انت بس كل ولا في حياتي. لولو الاخر قدام ربي انا مرتك وانتي راجلي. صديق ورقه ونصحوها اليوم ولا غدوه، ما يتبدل شيء. لا عندي لا صاحب لا خو لا ابو، كلكم شكاره والبحر. مش حرام عليك تعمل فيها هكا بعد عطيتك روحي؟ ليه مش حرام علي؟ هذاك شنو تستاهل؟ انت كان جيت بالرسمي بنت اصل، راك صبرت على قليل اللي تبنى صداق. باعوني ومش بداية أمري في ايد الباب، ورضيت نكون ضحية محكومة بالضياع. ظنيت تخاف عليا وظني اللي خدعني فيك، غدرك ما خلى فيا وهانت روحي عليك. غريبة في ثنايا مهجورة وبيك أنا احتميت. كفاية يا دنيا مشكورة، أنا فات عمري انتهيت. انيس هز لي البرطمان وعمل فيا اللي حب. شو معناها استفعل فيك؟ انا اللي خليته. الله عليك. فهمتوني اختي تعاطت الحادث صغير وتعطلت. ماذا بينا كان نلقاو حل خاطر عرسها على قريب باش ما يصيرش سوء تفاهم بيناتها هي وراجلها. ما فما حتى مشكل، انترفونسيون صغيرة وبحول الله ترجع كما كانت. عسلامة طالع. عسلامة. نجم نقعد؟ بالطبيعة اقعد اقعد. شبيك؟ باش شي؟ حسك مصدوم؟ علاش مصدوم؟ نعرفش، يمكن على خاطر تحجبت. علاش يا اخي الحجاب حاجة خايبة؟ ايما مش حقني حكيت معاك في الموضوع قبل؟ وحتى كان حكينا اخي انا باش نقول لك ليه على حاجة كيما هكا. عمينا بيت في حاجة. انت عمرك كنت لاهي ياسر بأمور دين، ولا عمرك كنت تصلي. علاش هكا في ليلة ونهار قررت باش تتحجب؟ حاسة باش نبدا صفحة جديدة في حياتي، وحبيت نبدا على قاعدة صحيحة، بالاخص بعض المشاكل والحكايات اللي تعدينا بيهم الكل. اما كان قلق بحجابي يقول لي نجم. لا بالعكس بالعكس، انت فرحان. انا نحس في ربي يحبني على الاخر اللي انا خذيتك. وين باش نلقى امرأة كيفك، عاقلة بنت ناس مزيانة وزيد تعرف ربي. هو في الاخر بابا عمل لي مليح، زايد مع رضاية الوالدين.
شنو حوالك مع الناس؟ والله ساعات نبدا نهول في امور وهي حكايه فارغه. انا تصورت شتاكل بعضها كي باش يسمع بيا انا وياك. يا اخي برجوليه قبلها الحكايه والامور تعديت كي زيد فوق الماء. قاعد تحكي برشا انت وياه. اي ديما نحكيو بسكاي ويسلم عليك. سلمك وسلم. انت ماكش منبوذه منه شويه؟ ما عرفتش تحبني تنبز منه. نعرفش انا حسيت الرياكسيون بتاعه بارده. تصورته يحبك اكثر من هكا برشا. حكايه فارغه. لعبة ولد صغير. تعرف كان كي يهدي لك ورده ولا يهزك للسينما يشدك من يدك يروح يحكي لي فرحان تقول درا شنو عمل. هو حكاهم لك الفازات هذوما؟ ايش بيك تغششت؟ يحكي لي كل شيء روانيس نورمال قراب لبعض. وحكى لك حاجه اخرى؟ علاش فما حاجه اخرى؟ لا لا. فما حاجه اخرى مهمه نحب نقولها لك. شنو؟ ما عليك حتى بالحجاب. لو شارع قاعدة تتعدى والمرأة له تقريب تولد واحنا مكتفين ايدينا. ايش تبني نعمل لها؟ نطيب لها الزرير ولا نحضر لها البسيسة؟ اما نحس بيه بالحق العمل عملتها وحدي، اما باش نضروا فيها عائلة كاملة. نعرف كل شيء. ما لقيتش حل وحلو اللي كنتي خوفه ولا ناوي تدخلني معاك للحبس. حاب نجرب حاجة. شنو؟ يعني شكون؟ صاحبتك هاجر ايه ولا ايه؟ لا شكون؟ ما قلتلكش قولي شكون، قلت له قولي ايه ولا ايه؟ ايه هاجر. وكي نقول لك حاجة تصدقني؟ علاش باش تكذب علي؟ قلت لك قولي ايه ولا ايه؟ ايه نصدقك. يوسف وين؟ مريم قلت لك يوسف وينه؟ اسلام؟ اسلام؟ نعم تاتا هاشم. شكون هذا؟ اسلام ولدي. اسلام بوك وين؟ بابا مات. وين مدفون؟ في السبان. انا هي جبانه. في الثلاث. مريم يوسف وين؟ قلت لك يوسف وين؟ اش عملت؟ ادخل. شكون هذا؟ اسلام شكون هذا؟ أنا عمر. مريم شكون هذا؟ يوسف. هذا راجلي انا. كان جاي يوسف نعمل له هكا نمسه هكا نعنقه هكا. اجل يدي يا اخي شبيك هبلت؟ زيدوا شويه وقت ونخرجوا نسكنوا واحد. خالتي زهرة وعمو ناس ما يحبوش. حكينا معهم قبل في الموضوع وشفت كيفاش تغشوا بالحق. امي بابا على راسي وعيني. نجموا ينصحونا هم باش يقروا في بلاصتنا ليه؟ نسيلش مانيش مزروبة كل حاجة تجي في وقتها. وزيد ما نحبش نعمل لك مشاكل مع عائلتك. وين ترى فيه المشكل؟ زيد انا في مخي كان انتي وصغار. صغارنا. في بالكش؟ ممكن نجيبوا الزبنات والزولات والخامس عند ربي كيكا ما نعرفش. هذه حاجة بيد ربي مش بيدنا احنا. ونحن ربي يحب. كيفاش عرفت؟ مادام عرست بيك مادام ربي يحب. فما حاجة ما قلتلكش عليها. كي عرست مريم قالت لي بابا خلي لها الذهب الكل متاع امي الله يرحمها.
وعطتني قطعة، قالت لي هذه أغلى واحدة فيهم وأزين واحدة. قلت لها شنعمل بها؟ ماك تعرفها مقعار. قالت لي بيعها ولا نعطيها للمرأة اللي باش تحبها نهاريخ. خديتها من عندها وقلت لها تنعطيها للمرأة اللي باش نعرس بها. هي قالت لي مش بشرطي هي المرأة اللي باش تحبها، راهي هي بيدها اللي باش تعرس بها. هات يدك. صح. اي ما انا وياك معرسين راه. ما يا اختي طلعت غلط، خاطر المرأة اللي خديتها هي بيدها اللي نحب. سيدي الشيخ أنا غلط غلطة كبيرة ونحب نتوب لربي. حبيت نعرف شنو نجم نعمل باش ربي يقبل مني ويسامحني. المعصية اللي ارتكبتها بينك وبين ربي سبحانه ولا غلطت في حق شخص آخر؟ غلطت في حق شخص آخر. شوف أختي، شروط التوبة النصوح إذا كانت المعصية بين العبد وربه هما 3 شروط. الشرط الأولاني هو أن يقلع العبد عن فعلها. أنت بطلتها ولا مازلت مواصلة فيها؟ أكيد بطلتها سيدي الشيخ. الشرط الثاني والثالث هو أن يندم العبد على فعله وأن لا يرجع إليها أبدا. أنت ندمة ولا ماكش ندمة؟ أنا ناكل في روحي من دم سيدي الشيخ، هذاك علاش أنا بحثك اليوم. توا كيف تبدأ المعصية متعلقة بطرف واحد آخر يقعدوا 3 شروط الأولانيين وينضاف عليهم الشرط الرابع، ألا وهو أن يبرأ من حق صاحبها لديه حتى يكون التطهر متاعك كامل، حتى ولو تحملت تبعاته الجسام، لقوله تعالى: بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم، إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. صدق الله مولانا العظيم. سيدي الشيخ معناتها الشخص اللي ارتكبت في حقه المعصية لازمني نعلمه بها؟ طبعا، كان كما قلت لك تحب التطهر متاعك يكون كامل. يا سيدي الشيخ كان نعلمه ينجموا يصيروا لي برشا مشاكل كبار حتى مع عائلتي الكل. سامحني أختي، لهنا قاعدين نحكيو على الخيانة الزوجية. أي سيدي الشيخ، أياميت قبل عرسي غلطت مع أخو راجلي. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. شوف أختي، كان الخيانة ليست طباعا متأصلا فيك، وإنما كانت خطأ جسيما في حياتك وندمت عليه، فوجب عليك رضاءتي بخاطري بتحمل تبعات الاستبراء منه، حتى ولو دفعت في سبيل ذلك ثمنا غاليا من جميع الجوانب. بما أنه فما إنسان متضرر لابد من إصلاح وتفادي الضرر الذي حصل لذلك الشخص. كيفاش نجم نصلح سيدي الشيخ؟ تصلح يعني أن يبرئ مرتكب المعصية ذمته بإعلام من تضرر من تلك المعصية أو التعويذ له عند الاقتضاء. سيدي الشيخ معناتها لازم نعلم راجلي؟ طبعا، هذا شرط من شروط التوبة النصوح.
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا بسم الله. شبيك ماكش قد بعضك؟ اليوم جاتني طفلة صغيرة للجامعة طلبت مني نصح. بالله العظيم سخفتني. قداش عنا مآسي يا بابا في المجتمع هذا. إن شاء الله تكون حطيت على الطريق الصحيح. هذاك فاش قاعد نخمم بكري. علاه؟ ماكش متأكد من الكلام اللي قلته لها؟ شبه متأكد. أما عواقب النصيحة اللي عطيتها لها ثقال برشا عليها. زعما نجم نكون غلطتها بابا. وأنا وين نعرف وليدي؟ بابا صحيح أنا شيخ. أما أنت شيخ قبل ما نتولد دانا. والناس الكل في الزيتون يشهدوا بيك. ما نلقاش خير منك باش يقول لي اللي عملته مليح ولا لا. باهي. المرأة اللي جاتك شنو هي حكايتها؟ شو جايبك فيها شتي؟ كنت في الجامعة نصلي. قبل الله ومش كاين كثرت لها شوية المدة الأخرى. بعد الصلاة قالت لي حكينا والشيخ على شروط التوبة. في برشا زيد مديدة وعملنا برنامج تيني مالا في التلفز. أمينة انتي تصدقني كي نقول لك راني ندمة على الآخر على اللي صار بيني وبين أنيس. وش فكرك فيه كنزقي؟ ما قلنا حكاية وفات. نجموا نكذبوا على عباد الكل أما ما نجموش نكذبوا على ربي. يا كتبت له ربي باش ربي يغفر لي ويسامحني لازمني نحكي لطلال اللي صار الكل. شو مين جبتها الحكاية؟ ماني قلت لك الإمام اللي في الجامعة. أيوة فين جامع صليت؟ في الجامعة اللي في الحومة. يكب بساعدك إن شاء الله الإمام هذاك يعرفنا. شي يهمني فيه يعرفنا ولا لا. أما زعما طلال بعد ما نحكي له نجم يسامحني. يا أخي أنت بجدك ناوية تحكي له؟ ما عادش عندي حل آخر. يهديك ربي عايش اختي اعمل عقلك ورزن. راك قاعده تغبر وتجيب على راسك وعلى روسنا وعلى راس راجلك طليل لي ما عمل حتى شيء. امينه والله لا عطيقه روحي. يقتل روحك الموت رحم لك بين الفضيحه اللي باش تعملها. كما جاش الانتحار حرام راني قتلت روحي. يا حنين يهديك ربي باهي لو الواحد يفرق بين الحلال والحرام اما ربي زاد قال لا تلقوا بانفسكم الى التهلكه. امينه ماكش تفهم خير من الشيخ. الراجل قال شنو لازمني نعمل بالضبط. باهي ما تخممش كان في روحك خمم فينا احنا يا خويا. خمم في راجلك مسيكن لا عملت لا يد ولا ساقه. شنو باش يحس كي باش يسمع مرته وخانته ومع شكون مع اخوه. كل واحد باش يقف قدام ربي وحده نهار اخر وكل واحد باش تحاسب على افعاله. انا ايست من دنيتي ونحب نمنع روحي في اخرتي. لقد أخطأت يا بني والخطأ جسيم. بالحق بابا؟ بالطبيعة. أنت قبل ما نبدأ نستشهد لك بالنصوص والفتاوى وغيره خليني نذكرك بحاجة بسيطة أما أساسية. يبدو كونك نسيتها المرة هذه. إن الدين يسر وليس عسرا. يلزم اللي يجيك للجامعة ويقرر باش يعمل بنصيحتك في كل الحالات حياته تولي خير من قبل ما جاك. هذا مبدأ عام أنت ماكش مطبقه. هي ما بابا شروط التوبة واضحين مش أنا اللي عملته. فما فتوى للشيخ حناوي الطنطاوي يرى فيها اللي الاحتفاظ بالسر مع التوبة الحق هو الأمر المفضل كي يعاني مرتكب الذنب آلام آثامه وجريرته وحده، لأن الكبت وعدم البوح هو في حد ذاته عقاب. ما ثم حتى عدل في أن يتحمل الطرف الثاني اللي هو الزوج عذاب فجيعته في إخلاص زوجته. يقول عز وجل بعد بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبدى لكم تسؤكم. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. هي ما بابا راي أخطأت قبل الزواج. إيش بيه؟ أكرمها الله بالستر، تحب تفضح روحها؟ أنت بابا متأكد مما لا شك فيه؟ بالطبيعة.
إذا كانت الزوجة قد أخطأت قبل الزواج وهي فتاة فلا يصح أن تقص على زوجها ماضيها، لأنه يرى أنها ملاك طاهر، فإن قصت عليه ماضيها هذا اللي فيه وعليه باش يولي يكرهها وتتبدل نظرته لها ويمكن يطلقها زاد. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم كل أمتي معافى إلا المجاهرين، وإن من المجاهرة أن يعمل الرجل بالليل عملا فيصبح وقد ستره الله عليه ويقول يا فلان البارحة عملت كذا وكذا، وقد بات يستره ربه ويكشف ستر الله عنه. وراه كتمان الأمور اللي تقع قبل الزواج لا يعتبر خيانة زوجية. شوف عشونيتي، مش كيف المرأة كيف الراجل، ما يحسوش كيف. أمك عندها الحق، الرجل لأسباب مفهومة ما نجمش يبوح بخيانة زوجته ليه، يبقى كابت الداخل وساكت ويتألم وحده، ويبقى مقطع بين أمرين، الأمر الأول الشكوى، والأمر الثاني الخوف من فقدان اعتباره عند الناس اللي دايرين به. بابا توا كي المرأة تمشي تقول راجلها. أنت تعرفها وين تسكن؟ هي بابا من هنا ملحوم، بوها نعرف مقاول صغير، ومرة توا صلحنا الميضة بليش. باهي ما لفاش تستنى، برا لو عليها وإن شاء الله تلحقها قبل ما يصير ما لا تحمد عقباه. فاش قاعدين توتوتوا والباب مسكر؟ نحب نروح لداري. يبا نروح، شكون شدك؟ ليه ما تروحش؟ علاش؟ تعبة خليها تقعد تبيت. ليه نحب نروح؟ خلي تروح لدارها، شي يهمك فيها؟ يا امي بجاه ربي المرة هذه بركة خذ بخاطري، كلم خالتي زهرة قولها راهي تعبة باش تقعد تبيت الليلة. اللي تعمل فيه الكل زايد، ما هو باش يبدل شيء. نجموا تفهموني شنو الموضوع؟ وانك البهلولة في وسطكم؟ عايش اختي خليني نروح، والله اللي فيها مكفيني. باهي على الاقل ما تحكيش معاه الليلة، خلي غدوة نزيد نحكي انا وياك ونعملوا راي. ما نرجمش، هذا فوق كتافي حمل كبير وخايفة كي نزيد نستنى نضعف. عسكري كرذونا انا لهنا تحكيوا بالالغاز، توا تفهموني اش قاعد يصير. امي انا سكر فمك ولم روحك. انت سكر فمك انت وخلي اختك تتكلم. يا امي ملي جات وهي تهز وتثبت، علاش تحبها تتكلم؟ امي عندها الحق تعرف. تحب تجلطها معناها انت. امي انيس خوطاليل جا من فرنسا وخذا بورتمان، وهذه مشات تقابل فيه بالسرقه وعدها باش يعرس بها ويعمل لها الفيزا ويهزها لفرنسا، وزاد كلي لها مخها بشويه كلام حلو باش عمل فيها اللي حب. سافا؟ اش معناتها خذا من عندها اللي يحب عليه؟ معناها ما عادش صبيه قبل العرس. بصحتك بصحتك يا بنت الحرام، بصحتك يا بنت. يامي بربي زايد الضرب جاه ربي الحرام. يامي ربي يسيبها. يامي انت راهي تستحلى بالضرب، هي قالك قاعده تطهر ولا شنو؟ الصعقه اللي هبطت عليا يا ربي يا ربي يا ربي. يامي المشكله مش غاديه، اكل كلب ولد زهره بعد ما عمل لي حب عليه بعث على درق ذراعه، قال شنو نقم عليها على اللي عملته فيه هي واخوه. راسي المصيبه اللي هبطت يا رب. ليه ما هيش مصيبه، هو ربي يسترنا، راني انا هزيتها للطبيب ولقينا حل، وهيك هي ورجلها في صحفه العسل. الكارثه توا اللي هي تحب تحكي كل شيء سيتالين، قال شنو قال لك التوبه ماهيش ثابته ولا شنو نتاعها، كان ما تحكيلوش على اللي صار الكل. عليه يا بنيتي، اش عملنا لك؟ تحب تفضحنا؟ تحب تخلينا مسخره؟ عليه للدرجه هذه تكرهنا؟ امي انت بابا على راسي وعيني، اما انا نحب ربي اكثر من اي حد على وجه الارض، ومستعده نعمل اي حاجه باش نتقرب له. ايش بيكم لاباس؟ لاباس، ادخل هاني خالت عليك. كي ما تحبونيش نبدا نصيح ونعيط وبابا يسمع بكل شيء، خلوني نروح. عادش بكري تالي باش نقطع.
المطار تجبد البر. هي ذي ظاهرة مطولة، كي باش نقعد نستناها باش نبات هون. شنو هو اللي تخاف من العروسة؟ لازم تباركي البريزونس في وقته. هيك هو خويا واحد يهاني على روحه. ولا تبيت في الصالة. بيت في الصالة. هيا خل نروح انا نغلط معاه. والناس العشاء حضر. بسم الله على ولدي مبلول كل فلوس. ما عندكش فكرة على المطر البر. اوه الحمد لله ربي عطاه خيره. السلام عليكم. سلام. طلي نحب نحكي معك. شوي. هاوكا عندك العمر كامل، خليه يدوش بدل حوايجه خير من اليوم ردك. راك تبدا تحكي معايا كاني طفل صغير. حياتك كامله تقعد طفل صغير. عايش ربي ولدي. يفضلك، خلنا نطلع بالكلام. محمصة صحة وبشفاء. ايش فيك؟ تقصد بتاع محمصة بالقدي. يعطيك الصحة باين. تحب تقول يعطيك الصحة يا زهرة؟ ربي يفضلكم الاثنين. اقعدوا عاد باش نذوقوا الماكلة نتاع حنين. لا خلي العروسة رايدة عاد. أنيس خلى بلاصتو. فهمتش على رجع طول بعد العرس كانوا كمل ايامات. هو قال عنده قراية لازم يكملها ولا شنو؟ ما يساع علاش القرايه اللي عنده ما يقرايش هون. ربي عاش ولد الامور هذه ما نفهموش فيها انا وياك. حق نسيت انا ابا جهل. أيا شنو توا سايب لي العروسة؟ اخي امي زهره قد باش تقعد تعيط لي عروس؟ حتى اللي نجيب صور. ان شاء الله ربي يسهل عليكم وتجيبوا بيبي في صحة جيدة. ان شاء الله. عندي ليكم خباير باهي. هاي حنين طلع وجهها مبروك. عاود قابلت انا والراجل اللي يحب على الدار وتفاهمنا على 92 مليون. إن شاء الله كل شيء بالبركة. أي عرقوبها أخضر طلعت. اي بابا وقتاش باش تقبل؟ قال عنده دوسي لازم يكملوا مع البنك، اما اموره واضحه. عايش ولدي في الامور هذه ما تصدق الا ما تعمق. ان شاء الله يقبلوا له الدوسي نتاعو البنك. وان شاء الله ما يبدلش رايه. ترش عليهم الناس هذوما راهو. انا كانك عليا ان شاء الله يبطل. هاكر 10 ملايين عطاهم لي عربون في الصباح يموتوا عليه. ولد الوز يطلع عوام. أمي زهرة نجم نمشي لبيتي؟ هي قوم على روحك وا. عايشك. شبيها مرتك مش سخانة؟ ولا ما نعرف الساعة جولة بيها على الآخر. بعدين نكمل نتعشى ونمشي نشوف اش بيه. انت تحط لي معاهم سامي صار. وقديدة معنا. ربي يفضلك. عسلامة سي احمد. ألف سيدي الشيخ. دبش كمان قبل المطار. كيف يدخل زوز؟ مش مشكل عايشك. بنتك اللي جيتها معاك اخر مرة جات سالتني على معلومة مش مهمة برشا، لكن انا اخطأت فيها تقدير. كيف ما هيش مهمة برشا، مش مشكل. كي يدخل تمرض. ربي يخليك عايشك. اما تعديت من هنا بالزهر قدام الدار عقلتها، قلت فرصة. اما ان شاء الله نكون ما قلقتكمش وكعب. ما فما حد قلق ومرحبا بيك في كل وقت. عايشك. هذه بنتي أمينة. سلام. عسلامة. سيدي الشيخ عطاه معلومة غلطة وجا باش يصلح. اما انا حاجتي بنتك الاخرى. بنتي الاخرى معرسة وبيتها في دار رجلها. حنين كنتوني وقالت لي هي باش تطبق كلامك بالحرف الواحد. مازالت كي خرجت تو. ما يلزمهاش. وين تسكن هي؟ قريب لهنا في الحوم. تعطيني عنوانها بالضبط عايشك. باهي تو نلبس كابوتي ونجي معاك. اش فما احمد؟ والله ما نعرف. ما فما شيء، سيدي الشيخ عطا معلومة غلطة لحنين باش يصلحها، هاني باش نمشي معاه تو لدار. اضرب روحك عايش بنتي. فما رجال في الدار؟ ما نعرفش ان شاء الله باش ما كثيرش كبرت. وانت في بالك؟ حنين حكيت لي كل شيء، وانا فكرت ما تعاودنيش وياك هذا صحيح.
انا غالب اهو، انا والله راح اسميز. مش مشكل، المهم ما يضرب. صارت حاجة في الدار اليوم وأنا في باليش بيها؟ نحب نقول لك قبل ما نحكي لك اللي أي قرار باش تاخذه ولا أي حاجة باش تعملها أنا راضية به. باهي نسمع فيك. بريود اللي بريود اللي قبل ما نعرسوا فيه صاروا برشا حاجات. وقتها كنت داخلة بعضي مانيش فاهمة روحي مثبت، كلمة تهز كلمة تجيب. يا أخي ايش صار؟ كان جاي مالي بربي قوي كيما تو، راهو برشا حاجات ما صاروش. هاني راني من بكري نتبع فيك ومانيش فاهم، يخفاش تحكي؟ قبل ما نعرسوا الناس بربي اختي هوني. أمينة شبيك لاباس؟ يا حنين. أمينة حنين. شفما يا أخي شفما. حنين. شكون السيد هذا؟ أنا الإمام تاع الجامع اللي تصلي فيه، ما خلتنيش؟ سامحني يا خويا ما أخذتكش باللبسة هذه، يدخل عشت. عايشك.
دبر متخوم تجيب صغير في الحرام. سليم بوك وين؟ بابا مات. وين مدفون؟ زبالة. أين هي جبانة؟ فليس.
العام.